بس يا اخي بي اكسسوارات، باشياء غريبه عجيبه. يعني ما تحتاج اذا انت تريد تسافر او تريد تطلع يعني تخييم، تطلع فد جماعه قعدوا لين يصحوا له استراحه مقاتل، صح لو لا؟ طبعا. لان اليوم الشمس 42 درجه الحراره ما مر علينا ابد. هاي الزلم المسطره كلها ولا سياره اشتروا. بس انا طلعت لي سياره. لا تطلعون سياره اليوم ان شاء الله. ها اليوم نطلع سياره. هاي ستراوين شفتوها قبل شويه، راح ناخذها ان شاء الله. مال الستيرن مالتها طبعا بيها حتى شفتات. ها حتى شفتات بالستيرن بيها. الجير تعليق بانوراما بيها. بانوراما والله. هاي السياره صورها. هاي شو ما شفتها شهر 12 تقول لي ماكو. طبعا الكيا مشكلتها ما تنفتح بالمفاتيح اوتوماتيك، فراح يحاول يفتح لنا اياها بمن اعتقد بالسويتش. طبعا الشباب الطيبه، بما انه انا خذيتها بالسياره راجع البيت، بس تبهدلت بهدله بشكل مو طبيعي. سبحان الله يعني صارت وياي شغله كلش مو حلوه يعني. يا هلا والله بالشباب الطيبه الغالي، ربي يحفظ الكل، حياكم الله. طبعا اليوم متوجه على معارض السيارات المضروب، ورايد اروح اجيب سياره. طبعا مو سياره واحده بس، عندي ويا اصدقائي همين راح التقي بيهم، وبنفس الوقت هم راح يشترون بعد. شنو اللي راح ياخذوه ما اعرف. المهم انا عندي سياره دا اروح اجيبها، وحبيت اصور فيديو قلت حتى اوثق لكم. هسه انا طالع اراض وياي هنا أنا بالسياره ماخذهن، حتى لان تاير محتاج تاير ذيك السياره اشد لها تاير. ذيك السياره شويه التاير مالتها مو هالقد، فراح اروح عليها ان شاء الله واخلي التاير اللي جايبها وياي سبير. طبعا يعني هاي السياره راح اخليها هناك، راح اخليها يم صديقي. صبحكم الله بالخير، حياكم الله. اليوم انا ابو جعفر وطالعين على معارض السيارات المضروب. الساعه بيش الساعه وصلت للساعه 9، يعني الساعه 7 انا طالع من هناك، بس نسيت شغلات ورجعت. وهسه يلا وصلت لابو جعفر، لان يعني يبعد من يمي تقريبا 100 كيلو، يعني ساعه تقريبا. فالحمد لله الساعه 9 هسه وصلت له، وراح نتوكل على الله. خلي لايك واشترك بالقناه، وخليكم ويا الفيديو للاخير. سحقات مال الصبح. يابا الازدحام الزين، وما باقي لنا الا شيء قليل بس. يعني الازدحام اذا شغله ربع ساعه تصير ساعه. طبعا هسه كنا بالاوفز واخذت الغراض الاوراق مال السياره، واجا ولد طبعا ساكن هنا يعرفني وانا اعرفه، بس سبحان الله ما صارت الفرصه الا اليوم. واجا هشام من بغداد. السلام عليكم، شلونكم يابا هسه اخذنا السياره وراح نروح، وهم نشوف ان شاء الله اليوم نفتر على سيارات ونشوف. فخلوكم ويا الفيديو. اليوم انا شوي صوتي تعبان وهاي، فان شاء الله راح تشوفون شيء مرتب. يابا رحم الله والديك، والله غراض بي هسه رحم الله والديك. وهسه هاي السياره شباب انا جيتها بس السويتش ما كان موجود عندي، وهسه راح احاول اشغلها. المشكله وين هنا أنا عندي هذا ما موجود. طبعا طلعوا لي اياها للسياره، وهاي ضربتها شباب الباب، وهذا الشاملوغ الخلفي. وهسه راح ابدل طبعا التاير، لان هاي التاير مضروبه من هنا ونازله يعني، فراح ابدلها هسه. راح نفتح. هسه هذا التاير هذا مكسور، ولا شفته اصلا، ولا شفته شباب. الضربه مالتها الويل كله مكسور، ولا شفته. هاي من هنا باعوا له شلون حلو، مع كل الاسف الضربه كافره كافر. يلا شو تسوي؟ هاي هي شد له هذا، والله كريم. ظنيت بس هاي الضربه، بس سبحان الله هاي بعد مصلحيها. ليش هذا ما مشدود باله؟ ها ما واصل له اصلا. اي هذا هنا مال السايد بريك ما موجود اصلا. يجي كيبل من هناك يجي لهنا، هذا الكيبل لازم نشوفه وين همين.
والله بس ارفع لي السايد بريك هيك بيدك. والله خلينا نشوف يتحرك. بريك ما زين. بريك هاي البريك يشتغل مالته. يلا خلينا نشد التاير. والله كريم شو تسوي العاد. بعد شوية بعد. طبعا ستروين موديل 2019 سعرها ب 8950 مع التخفيض سب لي اياها 8400 واحتمال انزل منه فد بعد 50 يجوز انزل اقدر. فسيارة يعني مفولة مواصفات ستروين اس 4. ضربتها وين؟ ضربتها منه. هاي الضربة مالتها فقط. هاي الضربة مالتها يعني ما واصلة بس للتاير، ما واصلة للويل كاب. سيارة مفولة 3 قطع اعتقد. 3 قطع تبريد. لو يجي مشط يصير التبريد هنا يصير مشط، بس يعني مواصفاتها زينة لا بأس بيها. هاي القطعة والقطعة الأمامية. هي رادلة تبديل باب وشغل على الشامولر مالتها. هذا الموديل مالتها يورو 6 25/11/2019 يعني يعتبر 2020 ماشية 62,000 كيلومتر. السيارة اعتقد كاميرا بيها. بالله بدل بق كاميرا حلو. احتمال 50 يورو بعد نوقع من عندها. ولا تأثر إذا عندك سمكري مضبوط تنكشح نقول عليه يجيب لك إياها مضبوط. هاي قصة منها. قص لك هاي من هنا يبدي ويجيب قصة من هنا يجيب هو يسويها يعني. هو هذا ينقص يتوخر. هذا القبق هاي ما واصل للجو. هذا يتعدل. هذا فايبر جلاس اللي هو احنا نصيح له اوزولاسي. هذا يرجع بس هاي القطعة تنقص تنشد وحده. والعلم هاي نفسها يقدر نفسه يرجعها ويلحمها نفسه. نفس القصة يبدلها لسه احسن. القصة يبدلها لسه. تاخذها قيادة تحط الرقم الاخضر. طبعا هذه بولو موديل 23. السيارة يعني ما اعتقد ماشية لانه المحرك كلش نظيف. محركها بنزين. هنا المشكلة يقول لك اكو مشكلة بالمحرك مالتها. السيارة كلش نظيفة. هاي رقمها فرنسي. طبعا اوتوماتيك السيارة. بس المحرك رجع لورا. هذا المحرك انا اعطيك جارنتي ما بيشي. ولا بيشي. هو بس يطفي حساسات. ولا في اي هذا يتبدل. ما واصله ضربة شاصي بس هذا يتعدل زين. ضربت الحساسات والدنيا. هاي ضارب شجرة طبعا. هذا يا محرك جديد لا السيارة جديدة احتمال حتى ما ماشية. باع النظافة 8 اذا اعطاه اياه هسه ياخذ يشيل. مالك يا رجل. هذه السيارة الحين يقول لك فيها 12,000 13,000 هذا فيه. شهر 11 يعني يعني 24 تعتبر. سيارة خذ لها صورة هاي ضروري. اخذت لها. ما جديدة. طبعا ما عرفتكم على الولد. هنا اضراني من فلسطين محمد، وهنا من العراق من دهوك ابو شادي على راسي. شرفنا بيك. طبعا عرفتكم على هشام من بغداد، وهنا هم من فلسطين، والاخ هم من فلسطين بن عمه لابو راني، وابو جعفر بعد المشهور نار على علم. بيزو.
طبعا هذا اليوم اول يوم يفتح المزاد بعد 3 اسابيع مغلق. صدت بعيني سياره بالله. تعال خلينا نشوفها. تعال تعال. اي صح صح. هاي انباعت. انا جينا عليها انا وعمر. صح صح. هاي فيش اي عزيزي. هاي بريد يارس. هاي تاخذها. هاي سوق الها وما بيها ضربه قويه. ضربتها بسيطه. لا هاي خلي لا تعدل. خليها هيك حتى واحد ياخذها لما تاخذها. انت شو تعدلها هين. هذا حتى هذا ينسحب. حتى هذا ينسحب. اي خلاص عدلتها. خلاص. هاي هسه راح اجيب لك السويتش مالته وتوكل بالله. ال50 حينزلها مش حينزلها. موديل 23 شهر الخامس. طبعا سياره اوتوماتيك هايبريد كهربائي بنزين يصير. يعني سياره حلوه. هاشباك طبعا يجي. تعال شوفوا لي هاي الهوندا. هاي الهوندا رهيبه. هذا بس للاسف ضربتها قويه. والله ضربتها قويه. ضربتها قويه. شفت. ضربتها قويه وبيها شغله واي. قويه هذه. شغله هواي بيها. قويه يا ابو احمد. شوف لي هذا سي ال اي. خلينا نشوف. والله هذا 250. هذا الاي 250 مرغوب بالغلا. هذا مرغوب. بس طلع الشاشه تعال وشايف. والله ضربتها ولا شيء. الباك رايح بس الستيرن. هذا بس الاير باج مال الستيرن مالتها. طبعا بيها حتى شفتات. حتى شفتات بالستيرن بيها. الجير تعليق. بانوراما بيها. بانوراما. والله هاي السياره صورها. هاي شو ما شفتها شهر 12 تقول لي ماكو. تعال صور. تعال افترت. لا تعال صورها. بس صورها. شوف سعر. حتى المحرك طالع بتاعها كمان غالي. تعال شوف المحرك تاعها. هو هذا يجي رينو. خلي ببالك يعني. والله هذا محرك رينو يجي بيه. رينو. ايه 3 ل 4. 3 4 هذا شو ديزل. هذا فئة اس. والله خلينا نشوف بس رخصتك. لا هذا بتاعي. ايه شفت هذا اي فئة اي. لا سي ال اي 250 اي. والله سيارة حلوة كلش حلوة. والله لا هذا لا هذا على ايده لان هذا كان كوشنات. حتى اكسسوارات ضايف عليه. ايه مسوي لد بالامام. ماكو هذا فتحه بالليل. يحرق حرق. باعوا لي شلون هذا. علامة جيب هنا. باع المواصفات. باع الاكسسوارات اللي بيها. فالسيارة رهيبة ما شاء الله. وهذا اللد اللي فوق صاير فوق وين الكود تاعه نسأله. لازم تصورها. هو بس قل له هاي الجيب صورها. وهذا هسه بس هيك تضغطه يسحب لك هاي السيارة. ايه الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا 2 لتر ونص. محركها 2 ونص. 2500 وسوبر تشارج. هذا التيربو مالته. يعني هذا يحرق القاع حرق. ما شاء الله ما شاء الله عليه. بس بتغير ايش غير كراسي الوراء. شيله الكراسي. صالون. الخشب اللي حاطه. بس بدل الخشب هذا بس وتحط الكراسي هيك معناته. تعال اللي جوا خلينا نشوف. والله شكو هناك. اللد اللي فيها. والله صورته. هو اللد اللي فيها. وهاي اكسسوارات اضافيه. هاي اليوم فول. اليوم هاي مرسيدس شنو هاي. تعال. مع الاسف والله. هاي موديل 21. طبعا هذا سي ال اي. عادي. هاي بيها مشكله بالمحرك. مضروب المحرك. هاي البرلينجو. شوف هاي البرلينجو مرغوب كلش. هذا ستروين برلينجو. ما تقيمه ولا تثمنه بشيء. بس هذا مرغوب.
هذا بسرعه ينباع، انا عندي اشتغلت بيهن ذني. مبيوعه مبيوعه. ما يستنى عليه. هذا اللي 3 رح تشتري منه. هاي شفتوها؟ اودي 3. شفتوها هاي؟ مو اودي هاي. هسه شوف هاي ما مبيوعه. توقعان اقصى قطع ترى من عندها حجي. عادي. هاي ابواب 2 تشتري لها ابواب 2. 3. اكو بعد وحده؟ نظيفه غير عادي. جماعه قعدوا لين يصحوا له استراحه مقاتل، صح لو لا؟ طبعا والله لان اليوم الشمس 42 درجه الحراره ما مر علينا ابد. موج والحياه الحلوه. وانا هم وياهم ما يسكت. هاي الزلم المسطره كلها ولا سياره اشتروا. بس انا طلعت لي سياره. لا تطلعون سياره اليوم ان شاء الله. ها اليوم نطلع سياره. هاي ستروين شفتوها قبل شويه راح ناخذها ان شاء الله. طبعا الستروين اخذناها وصارت 8400 ان شاء الله. هو قالوا 600 نزل لنا 200 بعد. صارت 400. فالمهم هي و600 صارت 400 8400. المهم عندنا الكيا. هاي ما موجود بيها الكيا. سعرها صارت قال 9000 ونزل لنا شويه من عندها. صارت ب 8 و600. بعدين شويه هم ضغطنا عليها بالكلام وهاي يعني شويه نزل لنا من عندها. صارت 8400. هذا صار اخر سعر وياه. طبعا الكيا مشكلتها ما تنفتح بالمفاتيح اوتوماتيك. فراح يحاول يفتح لنا اياها بمن اعتقد بالسويتش. راح يفتح القبق مالت الباب ويفتح راح يفتح القبق. لازم يفتح. لازم هذه ينفتح. ما تنكسر عادي. اي لا عادي. هاي لازم تفتحها. اوكي. طبعا لازم تنفتح القبق مع الشريف. طبعا شريف والله. كفو كفو كفو. هذا ما هذا من العيد للعيد. تسلم ايدك حبيبي. راح الله والديك. عيوني. بس رهيب والله. هذا يعني يلا يكفي على الحر هذا. يلا يكفي. اي والله. لا ما بيها بطاريه ساكته. المفروض تفتح بالسويتش. عشان تبللت. شغل ما شاء الله ما شاء الله. نوك مرة بيتش واحد. هاي ضربتها. طبعا هنا أنا ما واصلة للشاص نهائيا يعني بس تبدل كامله ودعامية. وهذا هم موجود مالتها الأوزولاس اللي فايبر كلاس. وهسه شباب طبعا راجعين على الأوفز. السيارة هاي ماكو ما عنده. فراجعين هسه على الأوفز. راح هم إن شاء الله التسهيل من الله يعربن على الكيا اللي موديل 2023 شهر 12 يعني 24 تعتبر ماشي 12000. سعر مناسب يعني وياه. وهاي الشباب هسه كلها متوجهه. من شدة الحر اليوم متنمعنا والسيد جاب لنا بطالة ماي صدق. شريف بن شريف اشكرك من هذا الفيديو ما قصرت. شوفوا وجونا من الحر معنا والله صدق دبسنا ولزقنا.
وهسه طبعا طالعين على المعرض الثاني للسيارات. هسه راح نشوف ان شاء الله نلقى بيه سيارات، لان عمر خابرني اللي ابو انتويربن مو اللي ابو الماني. وهسه طالعين على هذا المعرض الثاني وراح نشوف هم اكو سيارات ولا. طبعا المشكله اللي صارت قبل، المشكله اللي صارت عندي بالاوبل زافيرا. شنو المشكله؟ انه ما حصلت ويل. رحنا على هواي محلات وما حصلنا. ابو جعفر عنده وياله مال مرسيدس، فاحتمال راح نروح نرجع البيت ابو جعفر ونرجع ردود نشد الويل على السياره وان شاء الله نجيبه، لو نروح على الجراج اللي موجود بانتويربن. يعني فشويه متعبه راح تصير الشغله، والله يسهل ان شاء الله. اي والله. طبعا الشباب الطيبه، بما انه انا خذيت السياره راجع البيت، بس تبهدلت بهدله بشكل مو طبيعي. سبحان الله، يعني صارت وياي شغله كلش مو حلوه. يعني التاير مثل ما شفتوها بالبدايه، انا صعب الجامع شويه حتى تسمعوني. التاير مثل ما شفتوا انه طلع الويل كاب مكسور، فما يعني تفاجأت بيه. زين انا جايب وياي، انتم شفتوه الويل اللي جبته وياي طلع 16 مو 17. انا ما ادري بان هاي السياره هي الويل مالتها حجم التاير 17، فجبنا له ويل ثاني وما صار. سبحان الله، ما اعرف يعني، فصارت اقدار سبحان الله. فجبنا له ويل ثاني، رحنا على واحد ثاني على مود ابو تايرات، على مود نشتري من يمه ويل وتاير. قال لازم تخم كامل. زين انا شو اسوي بالتخم كامل؟ انا عندي بالبيت تخم. فالمهم ابو جعفر قال عندي وياله مال مرسيدس 17 نفس الحجم التاير شتويات. فقلت له ابو جعفر مشينا خلينا نروح نجيبه. خلصنا فرتنا بالمعارض وشفنا السيارات، ومثل ما يعني مثل ما شفتوا طبعا فرينا وصورنا لكم. هاي كانت السياره برا ما حصلت لها ويل. فاخر شيء رحنا جبنا الويل وشديته هسه على التاير، بس التاير ما قاعد عدل، ما كابسه. ان شاء الله من نوصل اما اشوفكم وياه بالجزء الثاني، يعني ان شاء الله فيديو ثاني راح اشوفكم شلون راح اصلحها، شلون راح ارتبها ان شاء الله. بس يعني صارت شويه اكو شغلات اضرار اكثر من ما انا متوقعها يعني. فنهايه فيديو اتمنى ان اعجابكم ورضاكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه، ونشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. مع الف سلامه شباب.